العائله، السلام عليكم. هاد ال message للدراري اللي كيقراو في الاعدادي ولا في الثانوي. شوف بوغوس، الاستاذ داير اضراب من الاول ديال العام، والاستاذ داير اضراب كيضرب على مصلحته. باش نكونوا واضحين، الاساتذة دايرين اضراب كيضربوا على مصلحتهم، من حقهم، كيضربوا تماره، كيخدموا، خاصهم واحد la contrepartie وخاصهم حقوقهم كامله، متعاطفين معاهم قلبا وقالبا. ولكن ولدي، هادشي ما كيعنيش انك تقولب في السنة الدراسية ديالك. ما يكذبش عليك شي حد يقول لك سنة بيضاء. خوي من دماغك ان كاين شي حاجة سميتها سنة بيضاء. ما يمكنش للدولة دير سنة بيضاء. سنة بيضاء معنيتها ان هذوك كيقراو هذا العام في ال cinquième، العام الجاي غيرجعوا لل cinquième، واللي في ال quatrième غيرجعوا لل quatrième، واللي في السادس غيبقاو في السادس، واللي بيت الاول دابا 40 واحد في القسم، العام الجاي غيلقاو راسهم باقيين بيت الاول وغيتزاد عليهم 40 اخرين، حيت هذوك دابا اللي عندهم 5 سنين العام الجاي يكون عندهم سته. ما غيتسناوش، غتلقى القسم بيت الاول فيه 80، ودوك 80 غيطلعوا الثاني، يطلعوا الثالث، وهي غادا. donc سنة بيضاء مستحيل، حيدها من دماغك. يعني هاد السنة الدراسية هذه اللي انت دابا كتضيع في les cours ديالها فيك، والاستاذ غيديروا معاه الحل، ونهار غيرجع للقسم غيمشي معاك بواحد le rythme accéléré اللي صعيب كلشي يتبعو. donc الدراري، مادام كتشوف فيا دابا، يعني راه عندك يا اما تليفون يا اما طابليت وعندك انترنت باش كتفرج في هذا الشيء هذا. donc حبس شوية من les réseaux sociaux، قسم وقتك ودير واحد الوقت، سير قلب في يوتيوب على les cours ديال السنة الدراسية ديالك، راه ما يمكنش ما تلقاهمش. غتلقى les cours ديال هذا العام هذا المقرر عندك في الدار. جبد اخويا دفتر وحضر لذاك ال cours en ligne، وقرا في ذاك الكتاب اللي عندك، préparer ال cours ديالك. اللي فهمتيه هو هذاك، اللي ما فهمتيهش سول صحابك، شي غادي يكمل شي، وتمشيو بواحد ال rythme زوين باش ما تضيعوش الدراري في العام ديالكم. والاساتذه واقيلا داير اضراب، OK، حتى حاجة ما كتمنعك انك في العشية خذ واحد السبوره علقها في شي حيط عندك في الدار، وما دير لا مونتاج، ما تحمقش راسك. trépied، بولا وتليفون، وداك الدرس اللي كنتي غديرو في القسم ديرو في الدار عندك اخويا، enregistrer ه وديروا واحد. الاستاذ الاجتماعيات يدير واحد القناة ديال الدروس ديال الاجتماعيات، ديال ال physique هكذاك. عطيو للدري واحد الفضاء واحد اخر فين يمشي يحضر فيه داك الدرس، والدرس يكون داير واحد الاستاذ qualifié عارف اش تيقول، ماشي واحد اخر اللي غادي يجي يخربق عليه. هكذا هانتوما دايرين الاضرابات ديالكم وكطالبوا بحقكم، وعاطين للوليدات واحد الفضاء واحد اخر فين يلقاو فيه les cours ديالهم حتى يفرج الله، باش ما تجيوش غدا ولا بعدو تلقاو الوالدين عياو ولاو ضدكم. donc au moins واحد البادرة ديال حسن النيه، دير شي حاجة en ligne فين التلميذ يلقى هذاك le cours. وانت ولدي حبس من ال scroll وقسم وقتك وشد كتوبتك وحاول تقرا، راه العام ما غيتسناكش.